تدرس الانضباط بشكل من خلال الخطوات عن المطار الدولي هاي التوقيت المحلي يشير الساعة 8:25 مساء ودرجة الحرارة الخارجية 34 درجة مئوية. لراحتكم وسلامتكم يجب عليكم بقاء جالسين في المقدم. نتطلب الطائرة نهي من ضمن إشارة تحت المقاعد. نشكركم وسفركم مع الطائرة اشتراك مع كانتس. كما نرجو أن تكونوا قد استمتعتم بحياتكم التي نكون في خدمتكم ولدينا في المستقبل. شكرا وطول مساءكم. International airport with the local time is 5 minutes to 9 and temperature is 34 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. Before leaving us today, please check your seat area for any personal belongings.